اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم يسر حسابهم ويمن كتابهم، اللهم أدخلهم جناتك جنات النعيم، اللهم ارض عليهم، اللهم ارض عليهم، اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم اغفر لنا خطايانا وذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا واحشرنا مع عبادك الصالحين.